واحد اثنين اطلع، والاستجواب الثاني انلغى، يعني ما عنده حجة. يلا يرب اطلع، راضين خليه يطلع. أخ الرئيس، الاستجواب المقدم إلى نائب أول لرئيس مجلس وزراء ووزير داخلية بصفته. أنا ما حاشيتك كشيخ ولا كلمتك من الأسرة الحاكمة ولا كلمتك بصفتك أحمد الحمود، أنا أكلمك بصفتك وزير داخلية مسؤول عن أمن وأمان الكويت. محاور تدرجنا معاك بأدوات دستورية، حقرت أسئلة قلت مو وفق الضوابط، قلت غير دستورية أسئلتكم، رديناك بجلسة خاصة طلبتها سرية ما تحكيت، طلبنا منك جلسة وقلت أبي ساعة، وردينا ساعة عقب الأحداث مالت المسرحية السمجة مالتك مع المبطلين، وقلنا ماشي مطوف ما نبي تأزيم. التحويل للتشريعية يا أخوان وأد للأداة الدستورية، تكسير للمواقيت الدستورية اللي انتوا أقسمتوا عليها، بتأجلون للتشريعية. معالي الوزير افهم واعرف، أنا ماني ضدك شخصيا، أنا ماني ضدك، أينما تقع السلطة تقع المسؤولية. أخ عبد الله رجاء عدم المقاطعة، تقع السلطة تقع المسؤولية. ما يجوز القاطع. أنا حاسبك عقب ما على تخلص اطلب الكلمة، لا تقاطع. المسؤولية ليست مراسم، المسؤولية ليست مواسم، المسؤولية مستمرة وتستمر وما توقف. ليش تجاهلت توصيات مجلس الأمة؟ ليش أخليت بحق النواب في السؤال البرلماني؟ ليش ما نفذت أحكام قضائية اللي انت تقول جايبينهم لك اليوم بالأدلة والإثباتات والحالات؟ جايبت لك كتب الإمارات وردودك السمجة عليها، هذه ردود وزارة الداخلية عليك، جايبت لك إياهم. ليش ما حققت بتزوير الجنسية؟ ليش ما حققت في 7 تم صدور أحكام عليهم لأكثر من 10 سنوات، مدخلين بيانات زوروا 62,000 جنسية؟ اطمرت الأرقام من أيام محمد عبد الله المبارك والمكرمة الأميرية، كاهي الأرقام عندي. الأرقام كانت الأخ الرئيس واصلة، كانت 1,149,000 كويتي. هيئة العامة للمعلومات المدنية تقول لا 1,212,000، الفرق 62,858 الأخ الرئيس جنسية. رفض يشكل لجنة تحقيق، هني حاسبوه. هذيل الكويتيين قاعد ياخذون مزايا حالهم حالكم، حال الشعب الكويتي ورزقه، وقاعد ينافسونكم في وظائفكم ورزقكم. هذا ما طلب لجنة تحقيق ولا يبي يحقق في 62,000 مزور، عندي إياهم وموجودة. وكون بعلمك اللي تفخر انك انت اللي جبت عبد الفتاح العلي. عبد الفتاح العلي بطل من قبل ما يعرفك، لكن المصيبة ان احنا قمنا نسوي الناس ابطال لمجرد انه قاعد يشتغل بذمة وضمير. ليش؟ لانك خفت من الاستجواب، بديت تشد الهمة 3 أسابيع. رد علي لما تقول لي الانفلات الامني الصارخ. سكتنا عن سرقة اسلحة وقلنا ما يخالف وما نبي تأزيم، سكتنا عن تمثيلية سمجة مع المبطلين. اكتفيت ولا بعد؟ أرد عليك ولا بعد؟ خلوني أقول لكم وين يكون فيه الاستجواب. ال7 موظفين اللي انحكموا عليهم بال10 سنوات كاهم موجودين بالسجن قابعين، ما يبي يحقق في إدخال بيانات. ردوا قولوا لي، أنا أقدركم لما تختلفون معي بالرأي، أقدر اختلافكم بالرأي، لكن ما نختلف على حماية وأمن الكويت. وعدت الرئيس وزملائي إن ما يكون في تجريح. الأخ رئيس، أنا وعدتك وفي مكتبك وقلت لك لن يكون هناك تجريح، وعدت رئيس الوزراء قلت لن يكون هناك تجريح. أنا ما أجرح لأن ما يعنيني شخصه، أنا تعنيني وظيفته، هو لا يعنيني، تعنيني وظيفة وزير داخلية. إذا كنت مو قد هالمنصب اتركه حق واحد أحسن منك. الطامة الكبرى تسترت على خلية إخوان مسلمين أرادوا ضرب أخ بلد، أخ وشقيق. الكتب كاهي عندي، أكشف لكم مكنوني من صعود المنصة في المحور وأنا أوريكم. كتب الإمارات تقول ردوده سمجة ورخاوة في أدائه. وين ألاقي إذا ما تقدرون تسجيل مثبت بالصوت؟ عندي حتى تسجيل الشيخ محمد عبد. شكرا أخت صفاء، انتهى الوقت. الأخت صفاء موافقة دقيقتين؟ موافقة، تفضل دقيقتين. أنا أهل الكويت الأخ الرئيس، الآن أهل الكويت حملوني شرف والأمانة. أنا أبري ذمتي أمام الله وأهل الكويت، أنا المسؤولية أمام
ثاني النواب، على الأقل إذا كلش أعطيكم الكشوف 62,048 جنسية مزورة ينافسون عيالكم ومناصبكم. انكشفت وبان الضعف. أوعدك يا معالي الوزير، بدل ما تحاتي وتلف على أفراد أسرة حاكمة تقول لهم صفاء بتجرحني، أنا ما راح أجرحك. أقول لك كلمة واحدة، اكتفيت مثل ما كنت تقول حق المبطلين اكتفيتوا. أنا أرد عليك، مكنوني من المنصة وأنا أخليه يكتفي حتى من نفسه ومن أحلامه في تحقيق سلم حكم. شكرا لك رئيس.